الصعب. ياهم منهم عايف امه الطشله ماي وينزف وما يبكي ليبكيها، وودع اخته ورمشه ياكل بالعيون، يخاف بعد واحد يحاكيها، وانطى خيط طفل شفه وقال له خاف يدنا واحد قوم مسطر بيها، وقاد ديرتنا واجا وما يدري عود رجله تمشي وما مشت رجليها، وبالاقسام الداخلية من ينام يفز مرعوب الحلم راعيها، ومن يداوم هو الاول باحتفال الحكاية موزونة وشعر يحكيها، زلام عندنا تقاتل وما تنام ليل بالبندقيه والقلم حاميها، زلام عندنا تقاتل وما تنام ليل بالبندقيه والقلم حاميها، وذوك مو بس همهم يدمرون، لا عقولنا البزائده مخليها، وذوك مو بس همهم يدمرون، لا عقولنا البزائد مخليها، ذولا طلابي علم وزلام حوك تفقى العراق وهم سرقيها.